السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع كذلك هو موجه للذين هم خارج الولايات المتحدة ولديهم اهتمام بالهجرة إلى أمريكا عن طريق لم الشمل العائلي. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للبرنامج اليوم سوف نتطرق فيه إلى تصحيح مفاهيم مهمة عند بعض المهاجرين الذين هم مقدمون لأهلهم على لم الشمل العائلي إلى أمريكا، وهناك البعض منهم بصدد إن شاء الله سوف يقدموا طلبات لم شمل لعائلاتهم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة لكل من هو معني بالتقديم على طلب لم شمل عائلي بأمريكا، هنا نؤكد بأن قانون لم الشمل العائلي يختلف ما بين الفئات من أنواع لم الشمل. هناك دائرة أولى وهناك دائرة ثانية. كل هذه الفئات سواء الدائرة الأولى والدائرة الثانية تجتمع في لم شمل الأزواج والأبناء سواء فوق من 21 سنة أو أقل من 21 سنة. هناك المتزوجين والغير المتزوجين، وكذلك زائد الوالدين والإخوة. ونؤكد بأن هذه الفئات منها من تستغرق وقتا أقصر كمدة منتظرة محسوبة. ونؤكد هنا عند تقديم الطلب بأمريكا الإجراء أو الإجراءات التي تمر بها ملفات الهجرة عن طريق لم الشمل إلى أن نصل إلى المرحلة الأخيرة هي إجراءات كلها تحسب من بدايتها إلى نهايتها، أي أن الملف عندما يقدم بتاريخ هناك قانون يحكم إجراءات هذا الطلب من بداية تاريخه لدى دوائر الهجرة بأمريكا إلى أن نصل إلى المرحلة الأخيرة للحصول على الفيزا التي تعنى بالفئة أو النوع المقدم للم الشمل العائلي. ونؤكد بأن الفئات جميعها مسموح بالتقديم لها على لم الشمل، سواء أزواج، أبناء، والدين، إخوة. ونؤكد كذلك بالنسبة للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية إذا أراد أن يقدم لأهله، هنا بالطبع هناك المهاجر الذي لديه الجرين كارد والذي من بعد تحصل على الجنسية الأمريكية. إذن في كلتا الحالتان ممكن التقديم على لم الشمل العائلي، شرط أن نجد هذا المقدم على لم الشمل العائلي أن نجده مقيم قانوني تتوفر فيه الشروط جميعها. وكذلك يخول له قانون الهجرة الأمريكي. هنا ممكن التقديم للعائلة ووضحناها لكم سواء أزواج متزوجين أو غير متزوجين، وكذلك الوالدين والإخوة. ونؤكد أولا على الدائرة الأولى. هنا بالطبع لكل من هو يعني لديه الجرين كارد ممكن أن يقدم بالطبع للفئة المحسوبة فقط، من ضمنها الأزواج والأبناء فوق وتحت من 21 سنة. هنا نؤكد على الأبناء الذين هم غير متزوجين بالطبع. وهنا بالنسبة للمهاجر الحاصل على الجنسية الأمريكية يخول له قانون الهجرة الأمريكي لم شمل فئات أخرى مختلفة، من ضمنها كذلك الأزواج، الأبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة سواء متزوجين أو غير متزوجين، هذا لا يمنع. كذلك ممكن لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة. هذا هو الفرق للم شمل إلى أمريكا سواء عن طريق جرين كارد أو جنسية أمريكية. وبالطبع هنا نؤكد إخواني وأخواتي هناك برامج مهمة وضحنا فيها نقاط مهمة عن كل فئة كيفية التقديم لها إلى غير ذلك. وننتقل إلى الأولوية التي تعطى لفئات محسوبة
ومعينة للم شملها إلى أمريكا. هنا نؤكد على لم الشمل العائلي. بالطبع هذه الفئة تدخل في الدائرة الأولى والثانية. هنا نؤكد على الفئات التي تأخذ وقتا أقصر، أي كمدة منتظرة ليست بالطويلة، أي سنوات قليلة محسوبة. نذكر منها لم شمل الأزواج، وكذلك سواء هنا نؤكد على لم شمل الزوج للزوجة أو الزوجة تقوم بلم شمل زوجها، هؤلاء تعطى لهم الأولوية. أي أن هذه الفئة للم شمل الأزواج لا تأخذ وقتا طويلا، بل مدة منتظرة قصيرة، سنوات محسوبة قليلة. وكذلك نزيد عليها لم شمل الأبناء، سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، شرط أن نجد هؤلاء الأبناء غير متزوجين. بالطبع كذلك هذه الفئة تعطى لها الأولوية، أي الأبناء بالنسبة للمدة المنتظرة التي ممكن أن ينتظروها هي مدة قصيرة. كذلك نؤكد على لم شمل الوالدين. كذلك هذه الفئة هي محسوبة على الفئات التي تعطى لها يعني الأولوية، ويأخذ لم شملهم مدة منتظرة قصيرة ليست بالطويلة. هؤلاء الفئات التي ذكرناها لكم كأزواج وأبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة غير متزوجين والوالدين تعطى لهم الأولوية للم شملهم في وقت أقصر. طبعا هناك تساؤل يطرح عن الفئة الأخرى والتي تتعلق بالإخوة. هذه الفئة أو هذا النوع من لم الشمل العائلي يأخذ مدة منتظرة طويلة، سنوات كدراسة ومعالجة لملف هذه الفئة، أي لم شمل الإخوة إلى أمريكا، ولا يعطى لها الأولوية، لأن هذا النوع يحسب على الدائرة الثانية التي تقرب من المهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع نؤكد على المهاجر الذي لديه الجنسية الأمريكية. هذا المهاجر يحق له أن يقوم بلم شمل إخوته إلى الولايات المتحدة. أما بالنسبة للفئات الأخرى التي تعطى لها الأولوية لأنها تأخذ وقتا أقصر للم الشمل، يلم شملها عن طريق الجرين كارد، ومنها من يلم شملها عن طريق الجنسية الأمريكية. ونؤكد كذلك على أن هناك فئة أخرى تأخذ وقتا أطول للم شملها إلى أمريكا، وهي فئة الأبناء المتزوجين. بالطبع هؤلاء يلم شملهم كذلك عن طريق الجنسية الأمريكية، وتأخذ هذه الفئة أي الأبناء المتزوجين مدة منتظرة طويلة، سنوات أطول، إلى أن يصلوا إلى الإجراءات الأخيرة. إذن هنا بالنسبة للإخوة والأبناء المتزوجين بالطبع يلم شملهم عن طريق الجنسية الأمريكية، وهذه الفئات تأخذ وقتا منتظرا طويلا، ليست كالفئات التي تعطى لها الأولوية وذكرناها لكم، من ضمنها الأزواج، الأبناء الغير المتزوجين سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، وكذلك الوالدين. هؤلاء أو هذه الفئات بالطبع تأخذ مدة منتظرة أقصر من الفئات التي وضحناها لكم والتي تتعلق بلم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء المتزوجين. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. لهذا يجب على كل من هو معني بالتقديم لأهله على لم الشمل العائلي إلى أمريكا أن يعرف بأنه هناك فئات مختلفة من العائلة الذين نقدم لهم عن طريق الجرين كارد، وهناك فئات أخرى نقدم لهم عن طريق الجنسية الأمريكية، وكل فئة من هذه الفئات تأخذ مدة منتظرة قانونية يشتغل عليها بضوابط من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والأولوية تعطى كما وضحنا لكم أزواج أبناء غير متزوجين والوالدين في المدة المنتظرة الأقل والأقصر عن الفئات الأخرى التي تأخذ وقتا أطول ووضحناها لكم، وهي التي تحسب على لم شمل الأبناء المتزوجين والإخوة. إذا ننصح لكي
تصححوا مفاهيمكم ولكي ترتاحوا من جانب وضع الملف المقدم من طرفكم لأهلكم لدى دوائر الهجرة بأمريكا، ولكي تعلموا بأن هناك فارق بين الفئات وأنواع شمل العائلي إلى أمريكا، وكل فئة تأخذ مدة منتظرة قانونية كإجراءات إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. وبالطبع كل هذه النقاط التي وضحناها لكم لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم فيما يتعلق بوضع طلباتكم المتعلقة بأهلكم، سواء دائرة أولى أو دائرة ثانية. وننصح لكي تتابعوا دوما التاريخ المقدم لطلبكم من بدايته إلى أن تصلوا إن شاء الله إلى بر الأمان، لكي يتم التحصل على الفيزا للمعني بالأمر. ونؤكد على الشخص المقرب لكم من العائلة في أحسن الظروف والأحوال. وللخلاصة، هذا كل ما يخص الفئات من العائلة المعنية بلم الشمل العائلي بأمريكا. وكل مهاجر منكم يعرف الطلب الذي قدمه لمن، وهل هو من ضمن الأقارب المصنفين بالدائرة الأولى أو الدائرة الثانية التي تعنى بالفئة التي تعطى لها الأولوية. فإن تأكدت أو تأكدت من هذا وقد وضحناه لكم في البرنامج، سوف يسهل عليكم أنت أو أنت كمهاجرين بأمريكا بالنسبة لمعرفة المدة المنتظرة التي تخص الطلب الذي أدعتموه لدى دوائر الهجرة. وكذلك سوف تعرفوا الشخص الذي هو قدمتم له من عائلتكم، هل سوف تأخذ إجراءاته مدة منتظرة طويلة أو قصيرة، على حسب الفئة وعلى حسب الأولوية لمن تعطى. وكل شيء وضحناه لكم في البرنامج لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم. وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة المقنعة عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للإخوة الذين لديهم أسئلة تطرح عن الهجرة إلى أمريكا، دائما أؤكد لكم عليكم وضع أسمائكم، جنسيتكم، وكذلك عندما تريدون السؤال عن ملف مقدم لكم بالولايات المتحدة أو مقدم بالسفارة أو القنصلية الأمريكية ببلدكم الأم، فلازم أن توضحوا لنا نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها، هل هي تأشيرة للهجرة أم هي تأشيرة لغير الهجرة. وكذلك نؤكد لازم أن توضحوا لنا التاريخ الذي قدمتم فيه هذا النوع من التأشيرة. هذا ممكن أن يسهل علينا الإجابة عليكم بوضوح في برنامج أسئلة وأجوبة، لأنه هناك بعض الإخوة عندما يطرح سؤاله أو تطرح سؤالها عبر القناة، سواء المهاجرين الذين هم مقيمون بالولايات المتحدة والذين هم خارج الولايات المتحدة، طرح سؤالهم ليس فيه من تبيان، أي أن السؤال أجد به غموض، نقاط السؤال أجدها غير مفهومة. لهذا أعيد دائما الجواب لكي يقوم هذا المتابع لأجل
أن يوضح سؤاله بالواضح أكثر وأكثر لكي أجيب عليه. إذا قبل أن تقوم بكتابة تعليقك أو سؤالك عبر القناة، السؤال لازم أن نجده واضح. نوع الملف الذي أنتم مقدمون عليه، هل هو ملف هجرة أم ملف مثلا مقدم على تأشيرة لغير الهجرة؟ ونؤكد دائما على التاريخ الذي قدمتم فيه ملفاتكم، سواء بالولايات المتحدة أو ببلدكم الأم بالسفارة الأمريكية. وهنا نؤكد على التأشيرات لغير الهجرة، سواء سياحة، دراسة، علاج، إلى غير ذلك من الفيز. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي سردتها عليكم في البرنامج واضحة، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.